واش الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم الدراري جبت لكم افضل طريقه كيفاش ديروا حساب براسيل، كيفاش تدخلوا لل serveur براسيل. المهم الدراري الطريقة سهلة، ما كاين لا موقع لا تطبيق لا والو، ما تحتاجوا لا VPN لا والو. الدراري الطريقة سهلة. المهم خليكم مع الشرح. اول المهم الاعدادات الدراري، بعد ما تدخلوا الاعدادات تجيو اللغة. بعد ما تجيو اللغة الدراري نعدلو هاد اللغة هادي هي الدراري. تبدلو اللغة. بعد ما تبدلو اللغة الدراري تجيو تعدلو تسجيل الخروج، خرجوا من الحساب ديالكم الدراري. هايدا تسناو تاخد. بعد ما تخرجوا الدراري غتمسحو Free Fire من هنايا. تعاودو تدخلو من الاول. كما كتشوفو الدراري بعد ما تعاودو تدخلو، المهم تدخلو جوجل. المهم الدراري بعد ما تسجلو بجوجل، بعد ما تدخلو الدراري كما كتشوفو حنا ندخلو. المهم ديرو السمية اللي خصكم، نديرو حنا شي سمية. المهم ديرو شي سمية اللي خصكم نتوما الدراري. تسناو حتى تدخل. بعد ما تدخل الدراري اذا طلعت لكم هاد كما كتشوفوا في الشاشة، طلعت لكم هاد الطريقة هادي، عرفوا بلي الطريقة ديالكم نجحت. المهم تكون في هاد الاسطانية الدراري براسيل. تسناو تدخل. المهم الدراري يدخلونا اللعبة. كما شفتوا الدراري الطريقة نجحت معنا. Protect those you love. كما شفتوا هادي هي الطريقة الدراري، هذا هو حساب برازيلي. المهم الدراري هادي هي نهاية الفيديو، نتمنى يعجبكم الفيديو. دعمونا الدراري، ديروا معكم شي like شي commentaire مزيون، متنساوش الاشتراك الدراري، اللي ما مشتركش يدير اشتراك. يلا الدراري تهلاو، نتلاقاو في فيديو جديد.